بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. تعرضنا في الدرس السابق إلى الضابطة التي استخرجها الشيخ الأنصاري قدس سره من الحديث النبوي، وهذه الضابطة هي وجود ملازمة بين حرمة المنفعة الظاهرة للشيء اختيارا وبين حرمة المعاوضة عليه. يعني إذا كانت المنفعة الظاهرة محرمة اختيارا تجوز المعاوضة عليه أو لا تجوز؟ لا تجوز المعاوضة عليه. بعبارة أخرى، وجود منفعة محللة في حال الاضطرار هل يكفي وحده لجواز المعاوضة أو لا يكفي؟ لا يكفي، وإنما جواز المعاوضة يتوقف على وجود منفعة محللة اختيارا لا اضطرارا. هذه الضابطة التي توصل إليها الشيخ قدس سره. عليكم السلام. قلنا ينقض على هذه الضابطة بنقضين. النقض الأول هو النقض بالطين، فإن الطين قد حرم أكله، وإذا كان قد حرم أكله فالمناسب للضابطة شنو؟ عدم جواز المعاوضة عليه. ولكن العلماء التزموا بجواز المعاوضة على الطين، وهذا يعتبر نقضا على الشيخ الأنصاري، فإن الطين قد حرم أكله اختيارا، وإذا حرم أكله اختيارا فلا تجوز المعاوضة عليه بناء على القاعدة، وهذا ما لم يلتزم به أحد. أجاب الشيخ عن ذلك بأن الطين شنو اللي حرم منه؟ حرم منه الأكل، والأكل ليس هو المنفعة الظاهرة للطين، بل هو منفعة نادرة، بل لا يعد منفعة أصلا من منافع الطين، بخلاف الشرب بالنسبة للأبوال، فإن الشرب يعتبر منفعة ظاهرة في نظر الشيخ، وهي محرمة اختيارا، فلا تجوز المعاوضة على الأبوال. أما في الطين فلا تنطبق هذه القاعدة، لأن الأكل منفعة نادرة بل لا يعد منفعة أصلا. هذا النقض الأول. النقض الثاني الذي أورد على الشيخ هو النقض بالأدوية والعقاقير، فإن الأدوية والعقاقير يحرم شربها اختيارا، ويجوز شربها اضطرارا. فإذا التزمنا بالقاعدة التي أسسها الشيخ الأنصاري أنه كلما حرم الشيء اختيارا لا يجوز بيعه، إذن الأدوية ايش راح يصير؟ لا يجوز بيعها. لماذا لا يجوز بيعها؟ لأنها محرمة اختيارا. ليش محرمة اختيارا؟ لأنها مضرة للجسد. بل علينا أن نعكس المسألة. شو نقول؟ بما أن الأدوية يجوز بيعها إجماعا، أجمع العلماء على جواز شنو؟ بيع الأدوية. نسأل لماذا جوزوا بيع الأدوية؟ الجواب للانتفاع بها في حالة، في حالة الاضطرار. فشنو يظهر من هذا الكلام؟ فلازم هذا الكلام أن المنفعة في حال الاضطرار كافية أو غير كافية لجواز البيع؟ كافية لجواز البيع. الأدوية لوجود منفعة فيها في حال الاضطرار والمرض يجوز بيعها. فإذا يا أيها الشيخ،
لماذا لا تقول بأن المنفعة في حالة الاضطرار كافية لجواز البيع؟ الشيخ شنو قال؟ قال المنفعة بأي حالة تجوز البيع؟ اختيارا. أما المنفعة اضطرارا لا تكفي لجواز البيع. نقول له لا، فقيس الأبوال على الأدوية. الأدوية تجوز اضطرارا، وجوازها في حال المرض والاضطرار كاف لجواز بيعها. إذن النتيجة شنو؟ النتيجة أن المنفعة التي تظهر في حال الاضطرار كافية لجواز المعاوضة، وليس كما تقول أيها الشيخ، لأنك تقول إن المنفعة في حالة الاضطرار لا تجيز المعاوضة. لا، تجيز المعاوضة كما في الأدوية. فلماذا فرقت بين الأبوال والأدوية أصلا؟ أصلا أوجه الشبه كبيرة بين الأدوية والأبوال. الأبوال محرمة اختيارا، والأدوية شنو؟ محرمة اختيارا. الأبوال محللة اضطرارا، والأدوية شنو؟ كذلك محللة اضطرارا. فإذا التزمنا بالجواز في الأدوية لا بد أن نلتزم بالجواز في الأبوال. فكيف تقول في الأبوال لا تجوز المعاوضة؟ هذا النقد الثاني على الشيخ. هذا واضح إن شاء الله. أجاب عن ذلك الشيخ يقول: طبعا لا يمكن أن نجيب بما أجبنا عنه في النقد الأول، لأن النقد الأول شنو جاوبنا؟ أن الأكل للطين ليس هو المنفعة الضار. هنا ما نقدر نقول. ليش ما نقدر؟ لأن هنا كلامنا عن شرب الدواء محرم اختيارا، وشرب الدواء منفعة نادرة لو ظاهرة، منفعة ظاهرة، فلا يمكن أن نسري الجواب الأول هنا، بل لابد أن نبحث عن جواب آخر. الجواب يقول الشيخ: الفرق بين الموردين واضح. ليش؟ يقول: لأنه عندنا عنوانان، لدينا عنوان الاختيار والاضطرار، هذا في جهة، ولدينا عنوان النفع والإضرار، هذا في جهة أخرى. الذي ينطبق على الدواء أن الدواء عليكم السلام يحرم اختيارا. لماذا؟ لأنه مضر، وترتفع هذه الحرمة في حالات المرض لأن الدواء يصبح نافعا. فالعنوان قد تغير من الإضرار إلى النفع، ولا علاقة لنا اختيارا واضطرارا. يعني المسألة في الدواء، الحرمة في الدواء والجواز في الدواء ليس مبنيا على شنو؟ على الاضطرار والاختيار، وإنما الحرمة في الدواء مبنية على يا عنوان النفع، والجواز في الدواء مبني على النفع. يعني الحرمة على الأضرار والجواز على النفع، ما له علاقة بالاختيار والاضطرار. وقد ثبت في محله أن تبدل العنوان يسبب تبدل الحكم، كما عندنا كثير من العناوين أنه الزوجة، هذه المرأة باعتبار بعنوان أنها زوجة لها وجوب النفقة مثلا، لكن إذا تبدل عنوانها طلقها الرجل وصارت أجنبية، الحكم يتغير أو لا يتغير؟ النفقة تتغير. مثال آخر: يجب القصر على المسافر، يعني عنوان السفر يوجب شنو؟ القصر. فإذا تغير عنوان السفر بالإقامة يجب عليه شنو؟ الإتمام.
فتبدل العناوين يستلزم، عليكم السلام ورحمة الله، تبدل العناوين يستلزم شنو؟ تبدل الأحكام. وهنا قد تبدل العنوان من عنوان الإضرار إلى عنوان النفع، بينما في الأبوال ليس كذلك، فإن الأبوال حرمت بعنوانها، بعنوان أنها أبوال، حرمت اختيارا وجازت اضطرارا، فلم يتبدل العنوان، بينما في الدواء المسألة تختلف. والخلاصة أن جواز البيع للدواء مو بسبب الاضطرار إليه، لا، وإنما لتبدل عنوانه من الإضرار إلى النفع، وهذا لا يستلزم جواز بيع الأبوال والله لوجود منفعة اضطرارا. وجود المنفعة اضطرارا لا يجيز البيع، ووجود المنفعة اضطرارا ليس هو الذي جوز لنا بيع الدواء، وإنما الذي جوز لنا بيع الدواء هو شنو؟ هو نفع، تبدل عنوان الإضرار إلى عنوان النفع. فالأدوية تختلف عن من؟ عن الأبوال، فلذلك لا يعتبر نقضا علينا. هذا واضح إن شاء الله؟ هذا الجواب ذكره الشيخ، لكنه متين أو ليس متينا؟ ليس متينا. ليش ليس متينا؟ لأن الأبوال أيضا تبدل عنوانها، لأن الأبوال في حالة الاضطرار أيضا تتبدل إلى عنوان النفع. الأبوال حينما يستشفى بها في حالات الاضطرار أيضا إيش راح يصير؟ راح يصير نافعة. وإذا كان تبدل العنوان إلى النفع كافيا لجواز البيع فلا بد أن نلتزم بذلك في الأبوال، لأن الأبوال في حالة الاضطرار يتبدل عنوانها أو لا يتبدل؟ 100% شنو؟ الأبوال في حالة الاضطرار ايش راح تصير؟ نافعة، كما أن الأدوية نافعة في الاضطرار وفي بعض الحالات، وكذلك الأبوال أيضا نافعة في بعض الحالات. فتبدل العنوان موجود وين؟ في الأبوال، وموجود في الدواء، فلا فرق بين الدواء والأبوال. إما نقول بالجواز هنا وهنا، وإما أن نقول بعدم الجواز هنا وهنا. فما هو الجواب الصحيح يعني؟ الظاهر أن الشيخ يريد أعمق من ذلك، أعمق من اللي وضحناه. ما هو الذي يريده الشيخ؟ الشيخ يريد أن يقول، أرجو أن تنتبه لهذا الجواب، الشيخ يريد أن يقول الملازمة التي ذكرناها بين حرمة الشيء اختيارا وحرمة المعاوضة عليه، هاي الملازمة بين الحرمة بالعنوان الأولي وليست الحرمة بالعنوان الثاني. يعني شلون؟ كأن الشيخ يريد أن يقول إذا حرم الشيء اختيارا بعنوانه الأولي حرمت عليه المعاوضة، أما إذا حرم الشيء اختيارا بعنوان ثانوي تحرم عليه المعاوضة ولا تحرم؟ لا تحرم. توضيح ذلك حينما نأتي إلى الأبوال حسب الفرض أنها محرمة أو غير محرمة، شربها حرام. الروايات نصت حسب الفرض، الرأي اللي اختاريناه، الروايات ذكرت أن الأبوال محرم شربها. زين، هاي الحرمة
ثابتة للأبوال بعنوانها لو بعنوان ثانوي، بعنوانها لو بعنوان ثانوي، بعنوانها، لأن الرواية هي ذكرت الأبوال. إيش قالت؟ قالت الأبوال محرمة، بينما إذا جئنا إلى الدواء لا توجد لدينا رواية تقول الأدوية محرمة، ما عندنا هيك رواية، وإنما الموجود عندنا هو شنو؟ كل ما هو مضر فهو حرام، هذا الموجود بالروايات. يعني ما عندنا رواية تقول الدواء حرام اختيارا، لا، عندنا شنو؟ كل ما هو مضر فهو حرام. زين، هذه القاعدة الكلية والعنوان نطبق على الأدوية، فنشوف نرى أن الأدوية اختيارا شبيه مضرة، ما زال أن الأدوية مضرة فهي حرام، فالحرمة ثبتت للأدوية بعنوانها أم بعنوان الإضرار؟ بعنوان الإضرار. والدليل على ذلك شنو؟ أنه لا توجد لدينا رواية تنص على حرمة الدواء، ماكو رواية تقول الدواء حرام، بخلافه في الأبوال، فإن الحرمة انصبت على الأبوال بنفسها، لأن الروايات شنو قالت؟ الأبوال حرام. إذن الحرمة للأبوال بالعنوان الأولي لو الثانوي؟ أول. زين، والحرمة للأدوية بالعنوان الثانوي. زين، والقاعدة شو تقول؟ إن الشيء إذا حرم بالعنوان الأولي حرمت المعاوضة عليه، فشامل للأدوية لو ما شامل للأدوية؟ ما شامل للأدوية، أصلا ما شامل للأدوية. لماذا؟ قد واحد يقول ليش خرجته؟ لأنه من الواضح جدا أن الحرمة لو كانت بالعنوان الثانوي، زين، إذا تبدل العنوان الثانوي تزول الحرمة أو لا تزول؟ يعني الحرمة ليست للذات، الحرمة للعنوان الثانوي. خو إذا زال العنوان الثانوي أصبحت زالت الحرمة. يعني الدواء لم يحرم لذاته، وإنما حرم لعنوان ثانوي وهو الإضرار، فإذا زال العنوان زالت حرمة. بينما الأبوال ماكو شيء كلام، يعني الأبوال لم تحرم لأنها مضرة حتى تقول إذا صارت نافعة تجوز، لا، الأبوال حرمت لذاتها بعنوانها الأولي. فهذا فرق بين الأبوال والدواء، فالإشكال لا يرد علينا، لأن الملازمة بين الحرمة بالعنوان الأولي وحرمة المعاوضة، لا بالعنوان الثانوي وحرمة المعاوضة، فالنقض غير وارد علينا. هذا واضح إن شاء الله. نقرأ هذا المقدار. ولا ينقض أيضا، هذا النقض الثاني على القاعدة التي توصل إليها الشيخ، بالأدوية المحرمة. متى تكون الأدوية محرمة؟ في غير حال المرض، يعني حال الصحة الأدوية محرمة. لأجل الإضرار، هاي لأجل الإضرار تعليل علما، تعليل علما، تعليل المحرمة. ليش محرمة؟ لأنها مضرة. زين، لا ينتقض أيضا بالأدوية المحرمة في غير حال المرض لأجل الإضرار. ليش لا ينتقض؟ الجواب شنو؟ الجواب اللي ذكر الشيخ قال لأن تعليل علما لا ينتقض. لا ينتقض أيضا، لماذا لا ينتقض؟ لأن حلية هذه من ترجع؟ هذه يعني الأدوية، لأن حلية الأدوية للاضطرار لو بعنوان النفع، لتبدل العنوان إلى النفع،
في حال المرض، لأن حلية الأدوية في حال المرض ليست لأجل الضرورة كما في الأبوال، لا، بل لأجل تبدل عنوان الإضرار بعنوان النفع. هذا الدواء كان مضرا فصار شنو؟ نافعا، وإذا تبدل العنوان تبدل الحكم. وقلنا هذا الجواب شنو؟ غير كافي، لأن الأبوال أيضا تبدل فيها العنوان، لكن احنا هم دافعنا قلنا المقصود هنا العنوان الذي تبدل هو العنوان الثانوي، والعنوان الذي يوجب الحرمة هو العنوان الأولي. ومما ذكرنا يظهر. لحد الآن فهمنا من كلام الشيخ وجود ملازمة بين شنو بين حرمة المنفعة الظاهرة للشيء اختيارا وعدم جواز المعاوضة عليه. اكو ملازمة. زين، إذا كانت المنفعة محللة اضطرارا ونادرا تجيز المعاوضة أو لا تجيز المعاوضة؟ لا تجيز المعاوضة. زين، نعكس المسألة. إذا متى تجوز المعاوضة؟ متى تجوز المعاوضة؟ إذا الجواب شنو؟ إذا كانت هناك منفعة ظاهرة محللة اختيارا لا اضطرارا. اختيارا بعد، يعني عدم جواز البيع شنو سببه؟ وجود منفعة محرمة اختيارا. جواز البيع شنو سببه؟ عكس بعد، وجود منفعة محللة اختيارا. سؤال: هل يكفي وجود منفعة محللة اضطرارا لجواز البيع؟ للجواز، مو عدم الجواز. وجود المنفعة المحللة اضطرارا يكفي لجواز البيع أو لا يكفي؟ لا يكفي. لا يكفي. ليش لا يكفي؟ لأنه لو قلنا بجواز البيع، دقق وياها شوي، نقطة شوي دقيقة، لأنه لو قلنا بجواز البيع عند وجود منفعة محللة اضطرارا، هذا شنو معناه؟ معناه أنه يجوز البيع سواء كانت المنفعة محرمة اختيارا أو لم تكن محرمة، لأن احنا علما نظرنا قلنا اضطرارا يكفي لجواز البيع. وجود المنفعة اضطرارا إذا كان يكفي لجواز البيع، يعني جواز البيع ثابت حتى لو كانت المنفعة محرمة اختيارا، لأن جوازها اضطرارا يكفي. وهذا ينسجم مع قاعدة الشيخ أو لا ينسجم؟ ينسجم أو لا ينسجم؟ هذا لا ينسجم. هذا لا ينسجم، لأن الشيخ قال إن الشيء إذا حرم اختيارا لا تجوز المعاوضة عليه ولو كانت هناك منفعة في حال الاضطرار محللة في حال الاضطرار. إذا رجعنا إلى الضابطة التي ذكرت في رواية تحف العقول، الضابطة التي ذكرت لجواز البيع، لكن شنو ذكرنا؟ أو كان فيه وجه من وجوه الصلاح، يعني منفعة من المنافع. إذا كان في الشيء منفعة من المنافع يجوز بيعه. زين، نسأل شنو المراد منفعة من المنافع؟ منفعة من المنافع في حال الاختيار لو منفعة من المنافع في حال الاضطرار؟ الجواب في حال الاختيار. يعني المنفعة المحللة التي تجوز لنا البيع يا منفعة، المنفعة المحللة اختيارا، أما المنفعة المحللة اضطرارا فلا تجيز لنا البيع. لذلك نحمل هاي الفقرة في رواية تحف العقول على يا منفعة محللة على المنفعة المحللة اختيارا. يقول: ومما ذكرنا من الضابطة اللي ذكرناها قبل قليل يظهر أن قوله عليه السلام في رواية تحف العقول المتقدمة: وكل شيء يكون لهم فيه الصلاح
من جهة من الجهات، هنا يقصد الصلاح في حالة، في حالة الاختيار، يراد به جهة الصلاح، جهة الصلاح الثابتة حال الاختيار دون الضرورة، لأن جهة الصلاح في حالة الضرورة تكفي لجواز البيع ولا يكفي؟ لا تكفي لجواز البيع كما بينا في الضابطة التي ذكرها الشيخ الأنصاري. إلى هنا الشيخ استطاع أن يوضح الضابطة لجواز البيع وعدم جواز البيع. فعدم جواز البيع متى يكون عدم جواز البيع؟ إذا كانت المنفعة الظاهرة محرمة اختيارا. جواز البيع متى يكون؟ إذا كانت المنفعة الظاهرة محللة اختيارا. فالنظر علما للاختيار وليس النظر للاختيار. بعد ذلك يذكر مسألة أخرى، وهي قضية لحوم السباع وشحومها. هل يجوز بيع لحوم السباع وشحوم السباع أو لا يجوز؟ يعني الحيوانات التي لا يحل أكلها يجوز بيع لحومها أو لا يجوز بيع لحومها؟ وهل يجوز بيع شحومها أو لا يجوز بيع شحومها؟ الشيخ يقول نفصل بين اللحوم وبين شنو؟ الشحوم. فإن اللحوم كالأبوال تحرم المعاوضة عليها. أما الشحوم فهي كالطين تجوز المعاوضة عليها. لماذا فرق بينهما الشيخ؟ يقول أما اللحوم، نسأل ما هي المنفعة الظاهرة الشائعة للحوم؟ هي الأكل، وهذه اللحوم قد حرم أكلها اختيارا. هذا شنو معناه؟ هذا معناه أن المنفعة الظاهرة الشائعة للحوم السباع وهو الأكل محرمة. هاي المنفعة الظاهرة محرمة اختيارا، طبق عليها القاعدة، إذن تحرم المعاوضة عليها لأنها منفعة ظاهرة محرمة اختيارا. أما بالنسبة للشحوم فإن الشحوم، هل الأكل هو المنفعة الظاهرة الشائعة للشحوم؟ الجواب لا. المنفعة الظاهرة للشحوم ليست هي الأكل، وإنما غير الأكل كالاستصباح مثلا. فإذا حرم أكل الشحوم، إذا حرم أكل الشحوم، فماذا حرمنا في الحقيقة؟ المنفعة الظاهرة والمنفعة النادرة، فحرمنا المنفعة النادرة. وحرمة المنفعة النادرة اختيارا يستلزم حرمة البيع ولا يستلزم؟ لا يستلزم حرمة. كما في الطين، الأكل في الطين منفعة نادرة والأكل في الشحوم منفعة نادرة. فإذا حرم أكل الطين لا تحرم المعاوضة لأن منفعة نادرة. كذلك إذا حرم أكل الشحوم أيضا لا تحرم المعاوضة. ليش؟ لأن الأكل للشحوم شنو؟ منفعة نادرة. بخلاف اللحوم، فإن اللحوم إذا حرم أكلها، يعني شنو حرمنا منها؟ حرمنا منفعتها الظاهرة اختيارا. وإذا حرمت المنفعة الظاهرة تحرم المعاوضة عليها. فأكل اللحوم بمنزلة الشرب للأبوال، بما أن الشرب منفعة ظاهرة، فإذا حرمت اختيارا حرمت المعاوضة. كذلك الأكل للحوم منفعة ظاهرة، إذا حرمت اختيارا حرم بيعها. أما الشحوم
فأكل الشحوم بمنزلة أكل الطين، لأن أكل الطين منفعة نادرة، فإذا حرم لا تحرم المعاوضة. كذلك أكل الشحوم منفعة نادرة، إذا حرم لا تحرم المعاوضة. إذن رأي الشيخ شنو؟ أن لحوم السباع تجوز المعاوضة عليها أو لا تجوز؟ لا تجوز، لأن المنفعة الظاهرة منها محرمة وهي الأكل. أما الشحوم فيجوز بيعها. لماذا؟ لأن الذي حرم منها هو الأكل، وهو منفعة نادرة، وحرمة المنفعة النادرة لا تسبب حرمة المعاوضة. هذا واضح إن شاء الله. نقرأ هذا. ومما ذكرنا من القاعدة التي أسسها الشيخ يظهر حرمة بيع لحوم السباع دون شحومها. يعني فرقنا بين اللحوم والشحوم. لماذا؟ فإن الأول، يا هو الأول، اللحوم من قبيل الأبوال. شلون يعني من قبيل الأبوال؟ من ياجه أن الشرب للأبوال هو المنفعة الظاهرة، والأكل للحوم هو المنفعة الظاهرة. فإذا حرمت المنفعة الظاهرة حرمت المعاوضة. والثاني، يا هو الثاني، الشحوم من قبيل الطين. من ياجه أن الأكل للطين منفعة نادرة، والأكل للشحوم منفعة نادرة. وإذا حرمت المنفعة النادرة تجوز المعاوضة ولا تحرم المعاوضة. من قبيل الطين. لماذا؟ يقول في عدم حرمة جميع منافعها المقصودة منها. الضمير لمن يرجع؟ للشحوم. أحسن. يعني الشحوم من أي جهة تشبه الطين؟ في عدم حرمة جميع منافعها المقصودة منها، لأنه يقصد منها الاستصباح مثلا، كما أن الطين يقصد منه البناء. فلذلك المعاوضة على الشحوم جائزة، أما المعاوضة على اللحوم غير جائزة. يقول الشيخ بعد ذلك ولا ينافيه، الهاء لمن ترجع؟ إلى جواز بيع الشحوم. قد يقال إشكال على الشيخ: شيخنا كيف تقول بجواز المعاوضة على الشحوم، شحوم السباع، بينما توجد لدينا رواية لا تنسجم مع هذا؟ شنو هاي الرواية؟ خلينا نقرأ هاي الرواية. النبوي حيث يقول في النبوي صلى الله عليه وآله: لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فباعوها وأكلوا ثمنها. شنو وجه المنافاة هنا؟ الرواية شدد أن اليهود لعنوا على أي شيء؟ لعنوا على أكل الشحوم، مو بس أكل الشحوم، وعلى شنو؟ بيعها، يعني المعاوضة عليها. هذا على أي شيء يدل؟ هذا يدل على أن أكل الشحوم محرم، وكذلك بيعها محرم. وإلا لو كان بيعها محللا لما لعنوا عليه. إذن هذه الرواية تدل على أن الشحوم محرم أكلا وبيعا، ولذلك لعنوا عليها. الجواب شنو؟ الجواب يقول الشيخ هذا لا يتنافى معنا، لا يتنافى مع ما ذكرناه. ليش لا يتنافى مع ما ذكرناه؟ الرواية شنو دلت؟ على حرمة بيع الشحوم. احنا شنو رأينا؟ أنه يجوز بيع الشحوم، فشلون ماكو منافاة؟ يقول الشيخ لأن الرواية ناظرة إلى تحريم الشحوم على اليهود، وتحريم الشحوم على اليهود يختلف عن تحريم الشحوم علينا. بمن يختلف؟ يقول
الشحوم حرمت على اليهود بجميع منافعها مطلقا، أما الشحوم حرمت علينا من جهة، من جهة الأكل. فالفرق واضح، لأن الشحوم إذا حرمت بجميع منافعها تحرم المعاوضة عليها أو لا تحرم؟ إذا جميع منافعها محرمة حتى الظاهرة واختياره، فطبعا تحرم المعاوضة عليها. فلو كانت الشحوم محرمة بجميع منافعها فالمعاوضة عليها حرام، وهذا لا يتنافى مع قاعدتنا ولا يتنافى مع قولنا أصلا. لماذا؟ لأن الشحوم في الإسلام لم تحرم بجميع منافعها، وإنما شنو الذي حرم؟ أكلها، وأكلها منفعة نادرة، والمنفعة النادرة إذا حرمت لا تحرم المعاوضة. زين، هذا شنو؟ هذا جواب الشيخ الأنصاري. زين، سؤال، هذا الجواب متين أو ليس متين؟ متين أو ليس متين؟ قد واحد رأسا يستشكل، من قال لك بأن الشحوم حرمت على اليهود بجميع منافعها؟ وين أكو الرواية؟ شنو قالت؟ حرمت عليهم الشحوم. الرواية ذكرت بجميع المنافع؟ لو ما ذكرت، ما ذكرت. حرمت عليهم الشحوم، لكن حرمت عليهم بجميع المنافع لو الأكل حرم عليهم. قد يقال أنه الأكل أي باعوها ليش؟ باعوها لأجل الأكل، يعني حرم عليهم أكل الشحوم فباعوها لأجل الأكل وأكلوا ثمنها وما نظر للأكل فباعوها وأكلوا ثمنها. أقول أنا ما أريد أقول أن المراد هو الأكل، لكن الشيخ كيف يثبت لنا أن الظاهر من الرواية هو حرمة جميع المنافع؟ يا يقدر يثبت لي الآن بأن الحرمة هنا لجميع المنافع؟ ماكو دليل. أولا أن الحرمة على جميع الشحوم، مأكولة اللحم وغير مأكولة اللحم، هذا بحث ثاني ما لنا علاقة، هذا ثاني. لا، حرمت عليهم الشحوم بجميع المنافع، هاي منين جبناها؟ هسه احنا نفرق عنهم في هذه النقطة نثبت. ثانيا أنه يعني قرينة أنه قال طبعوها وأكلوا ثمنها، هاي قرينة ثانية على البيع. لا، البيع ما لنا علاقة به. لا، كلامنا عن الحرمة. كيف أثبت الشيخ بأن الحرمة للشحوم في جميع المنافع؟ لا ما له علاقة. لا، دققوا وياي في سؤالي، خلينا نطبق المطلب ونرجع له. ولا ينافيه النبوي لعن الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فباعوها وأكلوا ثمنها. الجواب شنو؟ لعدم المنافاة، لأن الظاهر أن الشحوم كانت محرمة الانتفاع على اليهود بجميع الانتفاعات، لا كتحريم شحوم غير مأكول اللحم علينا، فإن الذي حرم علينا هو شنو؟ هو خصوص الأكل، بينما الذي حرم على اليهود هو الجميع. هو ايش قال؟ قال الظاهر. نقول من أين جاء بهذا الظهور؟ وين الظهور؟ نعم، مو الأطلاق، هنا أطلاق ما يجري. نعم، نستطيع أن نطبق قاعدة ذكرناها في الدرس السابق. ذكرنا قاعدة إن الحرمة إذا انصبت على العين الخارجية فلا بد أن نقدر شيئا. لماذا؟ لأن الأحكام التكليفية لا تتعلق بالأعيان الخارجية، تتعلق بفعل المكلف. فالشحوم انصبت عليها الحرمة، لأن هو شنو قال؟ حرمت عليهم الشحوم، فالحرمة انصبت عليهم على الشحوم، والشحوم عين خارجية مو فعل من أفعال الإنسان. فقلنا هناك إذا صبت الحرمة على عين كالخمر مثلا أو الميتة أو الشحوم فلا بد أن نقدر. شو نقدر؟ عندنا ثلاث احتمالات: إما أن نقدر جميع الانتفاعات، وإما أن نقدر الانتفاعات الظاهرة،
وإما أن نقدر الانتفاعات النادرة، والاحتمال الثالث غير وارد، لأنه حرمت المنفعة النادرة لا تجوز المعاوضة ولعنوا والله لحرمة المنفعة النادرة. فيبقى عندنا يحتمل ويحتمل، يبقى عندنا احتمال جميع المنافع أو المنافع الظاهرة. فايش يصير معناه؟ إن اليهود حرمت عليهم جميع المنافع للشحوم، أو حرمت عليهم المنافع الظاهرة للشحوم، وعلى كلا الفرضين لا يتنافى مع مقامنا مع كلامنا. ليش؟ لأن الذي حرم علينا لا هو جميع المنافع ولا هو المنفعة الظاهرة، الذي حرم علينا شنو؟ الأكل، وهو المنفعة النادرة. فلا تقع منافاة بين الحديث وبين قولنا بجواز المعاوضة على الشحوم. قال جميع المنافع هو استظهر يعني شيء فاحنا كنا نضيف لها أو بعد شو نقول؟ لأن الظاهر أن الشحوم كانت محرمة الانتفاع على اليهود بجميع الانتفاعات أو منافعها الظاهرة، وعلى كلا الفرضين لا تتنافى مع قولنا، لأن المحرم علينا شنو؟ المنفعة النادرة. وهناك جواب آخر، جواب ثاني شنو؟ أن الظاهر من الرواية أن اليهود إنما لعنوا ليس لعنهم لمجرد البيع، حتى شوف هاي انتبه لي، حتى لو كان المحرم على اليهود هو الأكل فقط كما هو محرم علينا، يعني ما يراد نقدر جميع الانتفاعات أو المنافع الظاهرة، لا، حتى لو قلنا بأن المحرم على اليهود هو الأكل والمحرم علينا هو الأكل أيضا لا توجد منافاة. قد واحد يقول شو لا توجد منافاة؟ نقول لأن الظاهر من الرواية أن اليهود باعوا الشحوم بقصد ترتيب الأثر المحرم عليها وهو الأكل، ولذلك استحقوا اللعن. يعني باعوا الشحوم لأي هدف؟ للأكل، والأكل حتى لو كان نادرا، فإن المعاوضة لو قصد بها المنفعة المحرمة حتى لو كانت نادرة المعاوضة جائزة أو لا؟ غير جائزة. كبيع العنب ليصنع خمرا، تقدم سابقا إن المعاوضة المحرمة شنو المقصود بها؟ هي النقل والانتقال بقصد ترتيب الأثر المحرم. فالذي حرم على اليهود والذي لعن اليهود بسببه هو شنو؟ هو أنهم باعوا الشحوم بقصد الأكل، بينما نحن أجزنا بيع الشحوم مو بقصد الأكل وإنما بقصد الاستصباح. وإلا لو باع أحد الشحوم من أجل الأكل أيضا المعاملة شنو؟ تحرم. نحن كلامنا عن بيع الشحوم علما للمنافع المحللة لا المنافع المحرمة، وهذا فرق بيننا وبين اليهود، فلا تقع منافاة في المقام. هذا في الأخير الشيخ يشير إلى مطلب نكمل حتى نصل للفرع الثاني. هذا الشيخ يقول يرجع الآن إلى أصل المطلب. أصل المطلب شنو؟ الشيخ شنو قال؟ قال الملازمة بين حرمة المنفعة الظاهرة اختيارا وحرمة المعاوضة. هاي الملازمة من أين أخذها؟ من أين أخذها؟ من يا حديث؟ من النبوي إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. ولذلك الطين تحرم المعاوضة عليها ولا تحرم؟ الطين بناء على هذا الحديث إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه لا تحرم. ليش لا تحرم المعاوضة على الطين؟ كما بينا، لأنه المقصود من حرمة الشيء حرمة المنافع الظاهرة، والأكل للطين ليس منفعة ظاهرة. صح لا؟
يقول الشيخ ولكن توجد هناك نسخة أخرى تقلب الموازين. هاي النسخة الأخرى أشرنا لها من تعرضنا علما للحديث. النسخة الأخرى شو تقول؟ إن الله إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه. فالملازمة ليس بين تحريم المنفعة الظاهرة والحرمة المعاوضة، لا، الملازمة تكون بين من وبين من؟ بين حرمة الأكل وحرمة المعاوضة. يعني كلما حرم الأكل حرمت المعاوضة، والطين أكله حرام فمعاوضته عليه حرام، والشحوم أكلها حرام فالمعاوضة عليها حرام. فتختل المقاييس بالنسبة للطين وبالنسبة للشحوم. لماذا تختل المقاييس؟ لأن هذه النسخة الثانية تجعل الملازمة بين من وبين من؟ بين الأكل وحرمة المعاوضة. يعني تعطي قاعدة كلية: كلما حرم أكل شيء حرمت المعاوضة عليه. نطبقها على الطين: حرم أكله تحرم المعاوضة عليه. الشحوم حرم أكلها. بعد ما نخصص هل هي منفعة نادرة أو منفعة شنو ظاهرة، لأن الحديث شنو قال؟ إذا حرم أكل شيء، ما قال سواء. طبعا هنا تجي سواء كان الأكل منفعة ظاهرة أو كان الأكل منفعة نادرة، مطلقا بعد ماكو فرق بين الأمرين. فهنا تختل المقاييس. فهذا الحديث يتنافى بنسخته الثانية مع جواز بيع الطين ومع جواز بيع الشحوم. فما هو الحل؟ يقول الشيخ: الجواب نجيب عنه أولا وثانيا وثالثا، 3 أجوبة. أولا، هذا الحديث ضعيف السند. ضعيف السند. قال واحد يقول هذا غير جواب، لأنه حتى النسخة الأولى هم شنو؟ هم ضعيفة السند. نقول مو هو هذا الجواب، بعدنا ما مكملين. ضعيف سندا ولا يوجد له جابر. نلتزم أن النسخة الأولى ضعيفة سندا والنسخة الثانية هم ضعيفة سندا، ولكن المشهور عملوا بالنسخة الأولى ولم يعملوا بالنسخة الثانية، فعملهم بالنسخة الأولى جابر لضعفها، أما عدم عملهم بالنسخة الثانية بعد شنو؟ ماكو جابر، يعني لم يعملوا بالنسخة الثانية، فلا يوجد هناك جابر لهذه النسخة الثانية، فهي ضعيفة سندا ولا يوجد لها جابر، بخلاف النسخة الأولى ضعيفة ولها جابر. هذا أولا. ثانيا، ضعيفة دلالة. ليش ضعيفة دلالة؟ لأن الرواية بالنسخة الثانية شو تقول؟ إن الله إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه. ما هو المقصود بالأكل هنا؟ إذا حرم أكل الشيء حينما يكون الأكل منفعة ظاهرة، أو إذا حرم أكل شيء إذا كان الأكل منفعة نادرة. يا هو المقصود به؟ المقصود هو هذا، أنه إن الله إذا حرم أكل شيء حينما يكون الأكل منفعة ظاهرة للشيء. ومتى يكون الأكل هو المنفعة الظاهرة؟ في المأكولات فقط. فكأن الحديث يريد يقول إن الله إذا حرم أكل شيء يكون الأكل هو منفعته الظاهرة يحرم بيعه. هذه تنافى ويا قاعدتنا لو ما يتنافى؟ قاعدة اللي أساس الشيء لا يتنافى، لأن هاي راح يصير الأكل منفعة ظاهرة، وإذا حرمت المنفعة الظاهرة يحرم المعاوضة عليه. فالحديث ناظر إلى الأكل حينما يكون منفعة ظاهرة. فالحديث بنسخته الثانية شامل للطين والشحوم أو ليس شاملا؟ غير شامل، لأن أكل الطين والشحوم ليس هو المنفعة الظاهرة. هذا الرد الثاني دلالة. فإن الرواية لا تدل لا على حرمة الطين ولا حرمة الشحوم، لأنها منفعة نادرة.
ثالثا، لو سلمنا بأن الرواية ناظرة إلى حرمة الأكل مطلقا، سواء كان منفعة نادرة أو كان منفعة ظاهرة مطلقا، هذا لا يمكن الالتزام به، لأنه يلزم تخصيص الأكثر. ليش يلزم تخصيص الأكثر؟ لأن أغلب الأمور التي لا يجوز أكلها، أغلب هذه الأمور شنو؟ تجوز المعاوضة عليها. وأبرز مثال هو الطين. الطين يحرم أكله، لكن تجوز المعاوضة عليها ولا تجوز؟ تجوز المعاوضة عليه. كذلك كثير من الأمور التي أكلها مضر بالإنسان، شربها مضر بالإنسان. مثلا البنزين شربه مضر بالإنسان أو ليس مضر؟ يحرم شربها أو لا يحرم؟ يحرم شربه، لكن تجوز المعاوضة عليه ولا تجوز؟ تجوز المعاوضة عليه. فماكو ملازمة بين حرمة الأكل والشرب وشنو؟ وحرمة البيع، لأنه عندنا أغلب الموارد يحرم أكلها وشربها، مع ذلك تجوز المعاوضة عليها. هذا شنو معناه؟ معناه أن الحديث شو يقول؟ إذا حرم أكل شيء، إذا حرم أكل شيء تحرم المعاوضة عليه إلا فلان، إلا كذا، إلا كذا، إلا كذا، فيستلزم تخصيص واستثناء الأكثر أغلب الموارد، وتخصيص الأكثر معيب لغة وعرفا. لذلك هذا الحديث لا يتنافى مع كلامنا هذا. ولكن الموجود من النبوي في باب الأطعمة عن الخلاف، يا خلاف الشيخ الطوسي، أن الله إذا حرم أكل شيء حرم ثمنه، فهذا يتنافى، يعني راح يصير الطين حرام والشحوم حرام. والجواب عنه، كم جواب ذكرنا؟ الجواب الأول مع ضعفه سندا، هاي وعدم الجابر له خلها بين قوسين، مع ضعفه سندا. قد تقول خو حتى النسخة الأولى هم شو نقول؟ هناك أكو جابر، هنا شنو؟ وعدم الجابر له. هذا أولا. ثانيا ودلالة، هاي عطف على شنو؟ على ضعفه، يعني ضعفه سندا وضعفه دلالة. ليش ضعيف دلالة؟ لقصورها. قصور من؟ قصور الدلالة. شلون قصورها؟ شلون قصورها؟ شرحتها لك. لا، استثناء لك الإشكال ثالث، تخصيص الأكثر. أن المراد من الرواية الأكل، هنا الأكل حينما يكون هو المنفعة الظاهرة، ليس حينما يكون هو المنفعة النادرة. هذا الإشكال الثاني. لزوم، هذا الإشكال الثالث. هاي لزوم مرفوعة لأنها خبر علم، خبر لكلمة الجواب. والجواب عنه مع ضعفه سندا ودلالة، الجواب شنو؟ لزوم تخصيص الأكثر. هذا هو الإشكال الثالث. طبعا هاي لحد الآن واضحة إن شاء الله. كم إشكال لحد الآن؟ ضعف سندا وضعف دلالة وشنو؟ تخصيص الأكثر. هاي الجملة اللي ذكرها الشيخ الأنصاري في نسخة ثانية من المكاسب تختلف، فيها نقيصة. شلون فيها نقيصة؟ كلمة مع مشيولة. والجواب عنه شنو؟ ضعفه سندا ودلالة لقصورها، وأكفاء زائدة بلزوم تخصيص الأكثر. يعني يكون عندنا نسختين. النسخة الأولى اللي قريناها قبل شوية اللي كم رد هي؟ لا تدري. النسخة الثانية شو تقول؟ والجواب عنه ضعفه وعدم الجابر له سندا ودلالة، يعني ضعفه دلالة لقصور الدلالة. ليش قاصر الدلالة؟ بلزوم تخصيص الأكثر. يعني في الحقيقة كم جواب راح يصير؟ راح يصير جوابين. الجواب الأول أنه سندا ضعيف، الجواب الثاني دلالة ضعيف. ليش دلالة ضعيف؟ لأنه يلزم تخصيص
الأكثر. يعني لزوم تخصيص الأكثر إنما هو توضيح للضعف في الدلالة وليس ردا ثالثا. لكنها عليها نسخة، على نسخة ثانية اللي شنو النسخة الثانية؟ كلمة مع ما موجودة، وكلمة لزوم شنو بها؟ حرف الباء بلزوم تخصيص الأكثر. فعلى النسخة الأولى الردود 3 وعلى النسخة الثانية الردود شنو؟ 2. يعني الضعف الدلالي على النسخة الأولى غير لزوم تخصيص الأكثر، هذا شيء وهذا شيء آخر كما وضحت لك. هذا الأكل منفعة عامة وهذا شنو؟ لزوم تخصيص الأكثر. أما بناء على النسخة الثانية من المكاتب فضعف الدلالة هو نفسه لزوم تخصيص الأكثر وليس شيئا آخر. وملاحظة أخيرة ولو أطلنا، كلمة أكل الهمزة في بعض النسخ ما موجودة. كلمة أكل في الحديث إن الله إذا حرم أكل شيء، بعض العلماء شنو قرأها؟ إن الله إذا حرم كل شيء حرم ثمنه، مو أكل، كل. فإذا صارت كل أكو منافاة مع النسخة الأولى لو ماكو منافاة؟ ماكو منافاة مع الرواية بنسختها الأولى لأن ما مذكورة كلمة أكل. أما إذا ذكرت كلمة أكل فالجواب عنها ما ذكرناه. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. بلي يعني لغة ظاهرا ضعيفة، لو قايل أي شيء بها مجال، لكن إذا قال كل شيء ضعيفة لغة